بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل أصدقاء القناة. لو انتوا أول مرة بتشاهدوني أتمنى تشتركوا في القناة. نبدأ مشروعنا، كنت مستنية رأيكم في التعليقات. هنعمل شنطة جميلة النهاردة بوحدة جميلة جدا. هنجيب خيط كوتون جولد أو أي خيط بديل في نفس سمك الكوتون جولد. وهنجيب إبرة مقاس 3 ملي. وهنبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. كل اللي هنعمله هنعمل 4 سلاسل. 1 2 3 4. وهنبتدي نقفل كده بمنزلقة. هنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هنجيب الماركر وفي ارتفاع آخر سلسلة اللي هو السلسلة رقم 3 كده، وهنعلم بالماركر. دي كده بمثابة أول عمود. هنلف كده وهنبتدي داخل ال4 سلاسل دول هنعمل 11 عمود بالإضافة إلى السلاسل، يبقى من مجموعة 12 بما فيهم السلاسل يعني. نعمل أول عمود داخل الدايرة كده، نعمل 11 عمود يعني جنب السلاسل دي. 1 ادي 2 3 4. هنا هكملهم 11 عمود وارجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت 11 عمود. لو عديناهم هنلاقيهم 11، وهنضيف لهم الثلاث سلاسل دول كده بقوا 12. طبعا احنا بنشتغل على خيط البداية. نشد الخيط كده، نيجي هنا مكان الماركر، ندخل كده بالإبرة كان الماركر هنا بالظبط. نشيل الماركر ده كده وبقفل بمنزلقة. ليه انا لفيت الخيط؟ قفلنا بمنزلقة وبعمل غرزة كده، بمكن الخيط بتاعي وبقطع الخيط بالمقص كده. بس كده بننضف الخيط وهرجع نشوف مع بعض. كده انا نضفت الخيط. ده كان شكلها. طبعا انا بدأت بالخيط الاصفر، انت تقدري تبدأي باي لون او تختاري الالوان اللي تحبيها. دلوقتي هعمل البتلات باللون الوردي، يعني اي لون انت تختاريه. هدخل في اي فراغ بين الاعمدة اللي انا اشتغلتها كده. اجمالي عدد الاعمدة بما فيهم السلاسل هيبقوا هنا اللي انا قفلت فيها كده ونضفت الخيط من ورا. هيبقى 12 عمود بما فيهم السلاسل. طبعا انا ليه لفيت السلاسل؟ هيبقى شكلها زي العمود، مش هتفرقيها يعني، شغل هيبقى بروفيشنال اكتر. هدخل في اي فراغ هنا من الفراغات دي وسط العمود كده، هنا كده في الفراغات دي كده، وهبتدي اخد الخيط بتاعي كده وهبتدي اعمل 3 سلاسل. ادي 1 2. الحركة دي كده بمكن الشغل اكتر. ادي 3. وفي نفس المكان هشتغل 4 أعمدة كمان، يبقى إجمالي عدد الأعمدة هنا بيبقوا 5 بما فيهم السلاسل يعني. ادي 1 في نفس الفراغ، 2 3 4. بسيب الخيط كده. طبعا أنا عاملة هنا في ارتفاع 3 سلسلة هنا كده، هدخل كده بالخيط في ارتفاع 3 سلسلة كده، وهسحب الخيط ده كده وهشتغل 2 سلسلة.
هلف الخيط وهدخل في الفراغ اللي بعده، بمشي على الخيط ده طبعا في الفراغ اللي بعده كده، وهبتدي اسحب الخيط واشتغل 5 اعمدة. 1 2 3 4 5. بشد الخيط كده، باجي هنا عند ارتفاع اول عمود انا اشتغلته وبسحب وبشتغل 2 سلسلة. بكرر نفس الخطوات. كل اللي انا بعمله ان انا هعمل في كل فراغ من الفراغات دي بين الاعمدة هشتغل. انا اوريها لكم كده، في كل فراغ هنا بين الاعمدة هشتغل 5 اعمدة واقفلهم بالطريقة دي. خليني اعمل معاكم واحد كمان كده بين الفراغات. 1 2 3 4 ادي 5 هنا كده. بجيب من الخيط كده وبقفل 1 2. بكمل كده لاخر الدايرة. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت ال 12 بتلة، عملت 2 سلسلة، وهاجي هنا عند الغرزة اللي انا جمعت فيها البتلات وهقفل بمنزلقة كده، وبعمل عقدة كده بمكن الشغل بتاعي، وبقطع الخيط كده وانضف الخيط كده وخلاص. ده شكلها. هدخل اللون التالت كده، هجيب اللون الازرق وهبتدي كده في الفراغات دي كده، في الفراغات دي كده هبتدي اشتغل اعمدة هنا كده في الفراغات دي هنا كده. طبعا انا هشتغل في فراغ ما يكونش اللي انا قفلت عنده عشان الخيط ما يكلكعش. هبتدي ادخل هنا في الفراغ واسحب الخيط كده وهرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. هشتغل جنب ال3 سلاسل دول 3 اعمدة، وبشتغل على الخيط اللي انا طرف الخيط بشتغل عليه. ادي 1 ادي 2 كده، 2 عمود و 3 سلاسل ارتفاع. الف الخيط وهدخل في الفراغ اللي بعده، والخيط طرف الخيط معايا هنا بنضفه. ادي واشتغل 3 اعمدة. ادي 1 2 ادي 3. اشتغل كمان واحدة. ادي 1 2 3. دي كده نص الزاوية. بس هقفلها بعد ما اخلص كده. هاجي هنا اقفل الزاوية، وادي 2 غرزتين. هنا هبتدي اعمل هكون زاوية كاملة. ادي 1. خلينا نقص طرف الخيط ده. ادي 2 ادي 3. هعمل 2 سلسلة، وبعد كده هعمل 3 عمود تاني كده. انا بكون الزاوية. ده كده 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود. دي كده
زاوية معايا. هبتدي اشتغل في الفراغ اللي بعده واعمل 3 اعمدة، 2 3، وفي الفراغ اللي بعده هشتغل كمان 3 اعمدة، 2 ادي 3. بس كده انا عملت زاوية وغرزتين كده اللي هو 3 اعمدة و3 اعمدة. هبتدي اكون الزاوية اللي هي عبارة عن 3 اعمدة، 2 سلسلة، 3 اعمدة في نفس الفراغ. ادي 1 بالظبط، ادي 2، ادي 3، 2 سلسلة، 1 2 و3 أعمدة، 2 3 3 أعمدة، 2 سلسلة، 3 أعمدة. ببتدي أدخل في الفراغ اللي بعده وبعمل 3 أعمدة، 2 3 كده 3. أدخل في الفراغ اللي بعده وأعمل كمان 3 أعمدة، 1 3. هبتدي هنا أشكل زاوية في الفراغ اللي جاي ده، 3 أعمدة، 1 2 3، 2 سلسلة، 3 عمود، 3. هبتدي في الفراغ اللي بعده بشتغل 3 أعمدة، 3، والفراغ اللي جاي اشتغل 3 أعمدة، اشتغلت 3 أعمدة. هاجي هنا عند نص الزاوية اللي أنا عملتها في البداية، هبتدي أدخل هنا في نفس الفراغ ده واشتغل 3 أعمدة، 1 2 ادي 3. هنا قدامي حل من الاتنين، اما ان انا بعمل سلسلتين وما بفضلش انا الطريقة دي وبقفل في ارتفاع تالت سلسلة هنا، الارتفاع كده بقفل منزلقة، واما الطريقة التانية ودي الافضل مش بتبين لي اي دفوهات في الشغل، ان انا بلف الخيط وبدخل في ارتفاع تالت سلسلة كده وبطلع من الثلاث حلقات كأني عملت غرزة نص عمود بالظبط. دلوقتي هبتدي في السطر اللي بعده، كده انا عملت الشكل المربع للوحدة. هبتدي ارتفع السطر اللي بعده وهرتفع كمان سطر كمان بحيث يبقى اجمالي عدد الاسطر من اللون الازرق ده 3. خلينا نرتفع السطر التاني والسطر التالت هيبقى نفس التكرار، نفس الشغل يعني. ادي 1 2 3. بشتغل نص زاوية بحيث الشغل ما يبقاش باين عندي الثلاث سلاسل الارتفاع، بيبقى شغل احترافي شوية اكتر. كده انا عملت 3 سلاسل، هبتدي اعمل 2 عمود جنبهم بحيث يبقى نص الزاوية يعني 3 أعمدة يعني بمثابة 3. بدخل في الفراغ هنا كده وبعمل 3 أعمدة، 2 3. بدخل في الفراغات هنا ب3 أعمدة، هنا 3 أعمدة، والزاوية
بعمل فيها 3 أعمدة 2 سلسلة 3 عمود. يبقى كل فراغ بيقابلني كده بعمل فيه 3 أعمدة 3. خلينا نشتغل مع بعض الزاوية ونرجع نشوف مع بعض. 2 ادي 3، بدخل هنا بعمل 1 2 3 2 سلسلة 3 عمود. بس كده انا كونت الزاوية. خلص اي كل الفراغات اللي قدامي دي كل فراغ بشتغل فيه 3 عمود، والزاوية بشتغل فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا هنا كده خلصت خلاص المربع. هبتدي بس اكون النص في الزاوية التاني. بدخل هنا في نفس الفراغ بعمل 3 عمود بلف الخيط وباجي في ارتفاع 3 سلسلة بدخل واقفل بمنزلقة. بدخل اقصد وبطلع بالثلاث سلاسل برتفع سلسلة 2 3 وبكرر نفس السطر ده ان انا ايه بشتغل في الزاوية 3 عمود. بس هنا في البداية طبعا بنشتغل نصف زاوية 2 عمود ونفس طريقة الراوند اللي قبله بالظبط. هنا عندي في الفراغات بشتغل 3 عمود بكرر نفس السطر اللي قبله 3 في الفراغات بشتغل 3 عمود في الزاوية بشتغل زاوية. نخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا كده وصلت لنهاية السطر. هبتدي ادخل في نفس الفراغ كده بتاع نصف الزاوية ده اللي احنا سيبناه وهشتغل 3 أعمدة 2 3. هلف الخيط وفي ارتفاع 3 سلسلة هدخل كده وهطلع بالخيط وهطلع من 3 حلقات. هرتفع سلسلة وهبتدي كده. انا عملت 3 اسطر من اللون الازرق. طبعا تكبروا تصغروا براحتك، بس احنا في الشنطة هنا هنشتغل ب3 اسطر. هبتدي ادخل في الفراغ هنا كده او الفراغ بيقابلني ده وبشتغل غرزة حشو، وكل فراغ هيقابلني بشتغل فيه غرزة حشو لغاية اخر السطر. بس كده هشتغل غرز حشو عادية في كل فراغ بيقابلني. بشتغل غرز حشو في الفراغات دي كده. هشتغل لاخر السطر كده بغرز حشو وهرجع نشوف مع بعض. هاجي هنا في الفراغ ده في الفراغ بتاع الزاوية وبشتغل 2 غرزة حشو وباخد بالي من الفراغ ده اللي هنا كده وبشتغل غرزة حشو وبكمل للآخر كده بغرز حشو. عند الفراغات هنا بشتغل 2 غرزة حشو في بتاعة عند الزاوية. عند الزاوية هنا كل زاوية بشتغل 2 غرزة حشو وباقي الفراغات بشتغل فيها غرز حشو عادية. انا كده خلصت كل الفراغات اللي عندي. هاجي هنا عند الزاوية وبشتغل 2 غرزة حشو وعند ارتفاع اول سلسلة انا اشتغلتها بدخل هنا. ممكن اجيب ابرة اكبر شوية وبدخل واقفل بمنزلقة برتفع سلسلة وخلاص كده هقطع الخيط. ده شكل الوحدة بعد ما اشتغلتها.
ده شكلها طبعا. هننضف الخيط ده كده، ده شكل الشغل من ورا طبعا متنضف اول باول. هشتغل من الوحدة دي 14 وحدة كمان. اجمالي عدد الوحدات هيكون 14 وحدة. خليني اقول لكم كده، يبقوا 4 الوش، ادي كده 4 الوش، والناحية التانية كمان 4 وش، يعني كده 14. إجمالي عدد الوحدات دول هيبقوا 14 وحدة. وطبعا هنشتغل الاتنين قاعدة، واتنين على الجنب ده، واتنين على الجنب الناحية التانية. هنشبك الأربع وحدات، هوريكم طريقة التشابك. هنشبك الوش مثلا الأربع وحدات مع بعض دول كده، وهنعمل 4 وحدات تانية زيهم. وبعد كده هنشبك اللي هو سطر مكون من 6 وحدات كده ورا بعض بالطول كده، يبقوا 6، عشان دول ال6 دول هيبقوا ايه، هيبقوا هنشبكهم كده، هيبقوا يعني زي خط واحد كده. هيبقوا الاتنين القاعدة، ودول الجنبين، وهنا جنبين. هنشوف طريقة التشبيك كده. وانا هشبك الأربع وحدات دول كده وش الشنطة. هقلب الشغل كده على الظهر، وهبتدي اشتغل في كل فراغ او في غرز الحشو دي، هقفل بغرز حشو، بس هيبقى الخط اللي انا بقفل بيه من جوه مش من بره. هجيب الابره كده، همسك اول 2، وهبتدي اجيب الخيط كده، هاجي هنا عند خط النص كده، اشتغل في اول فراغ كده، اخد اول غرزه. هنا في الزاويه كنت عامله 2، انا هشتغل في 2 حشو، يعني هشتغل في التانية حشو كده. بجيب الخيط بقفله كده، وبشتغل غرزة حشو في نفس المكان اللي انا قفلت منه ده. ادي اول غرزة حشو، وكل فراغ بيقابلني او كل غرزة بتقابلني بدخل فيها كده، وفي الناحية التانية اللي قصادها بغرزة حشو. الغرزة اللي بعدها بدخل في بغرزة حشو. طبعا انا بشتغل على طرف الخيط ده كده معايا بخبيه، بدخل في الفراغ اللي بعده بغرزة حشو، وهكذا يعني بكمل كده بنفس الطريقة للآخر. كل فراغ بيقابلني، والفراغ اللي قصاده الناحية التانية بشتغل في غرزة حشو. بكمل كده لغاية الآخر، وارجع نشوف مع بعض كل فراغ، والفراغ الناحية التانية بشتغل غرز حشو. اخلص كده ونرجع نشوف مع بعض. انا كده وصلت هنا لغرزتين الحشو اللي هنا في الزاوية. باخد اول واحدة، باخد اول واحدة من الناحية دي من الوحدة دي، واول واحدة من الناحية التانية، وبعمل غرزة حشو. دلوقتي هجيب الاتنين التانيين كده بحيث يمشوا خط واحد كده. ادي غرزة حشو. الغرزة التانية اهي، هي اللي انا بدخل فيها اهو. عندي غرزتين حشو، تاخد الغرزة التانية اللي هي دي، خلاص كده. والناحية التانية باخد الغرزة التانية، يبقى بسيب اول غرزة وباخد الغرزة التانية، وهنا بسيب اول غرزة وباخد الغرزة التانية حشو،
وبسحب الخيط كده واشتغل غرزة حشو. بكمل بقى في كل فراغ بيقابلني، والناحية التانية غرزة حشو. بكمل كده لآخر السطر وهرجع نشوف مع بعض. كل الفراغات دي بشتغل فيها غرزة حشو، والفراغ اللي بعدها وارجع نشوف مع بعض. كده انا جيت عند اخر غرزتين حشو اشتغلتهم في الزاوية، باخد اول غرزة منهم بس، وبدخل في اول غرزة من الناحية التانية وبشتغل غرزة حشو، وبشتغل غرزة امكن بيها الشغل بتاعي، وبقطع الخيط كده. ده كده اول تشابك، اول وحدتين كده. الناحية التانية بقى اللي انا هقلب كده وهشتغل كده بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها الناحية الطول او العرض. بجيب الخيط كده وابتدي اخد، عندي الزاوية فيها 2 حشو، باخد التانية الغرزة اللي هي دي التانية ارتفاع الغرزة دي، والناحية التانية تاني غرزة حشو برضو كده. بدخل بالخيط، الخيط ده طبعا انا هشتغل عليه كده، بقفل بغرزة وبدخل في نفس المكان بشتغل غرزة حشو، وفي كل فراغ بيقابلني بشتغل غرزة حشو وبشتغل على الخيط ده طبعا، والفراغ الناحية التانية وبشتغل غرز حشو. اكمل كده لاخر السطر. هوريكم هنا بس هنعمل هنا قربت كده عند خط التقاطع ده، بدخل هنا في الفراغ ده كده بعمل غرزة حشو، هاجي عند اعدي الخط كده وادخل في الفراغ اللي بعده كده، وبشتغل غرزة حشو وبكمل بغرز حشو لاخر السطر كده، كل غرزة والغرزة اللي قصادها الناحية التانية. بوصل بكمل كده لاخر السطر ونرجع نشوف مع بعض. وصلت هنا كده لاخر السطر، باجي عند الزاوية باخد اول غرزة حشو انا اشتغلتها، والغرزة التانية الناحية التانية اول غرزة غرز الحشو وبقفل، بعمل غرزة حشو وبعد كده بقفل ده كده بمكن الخيط بتاعي، بعدين بقطع الخيط كده. وكده احنا اشتغلنا وش الشنطة. بعمل مربع تاني زيها، ده كده شكله، ده كده بعد ما شبكناه بشتغل مربع تاني يبقى الوش الناحية التانية بنفس الطريقة. هشتغل ونرجع نشوف مع بعض. انا كده قفلت وش الشنطة، الوش والظهر اهو ناحيتين، ادي 4 وحدات كده، هيبقى ايه وش الشنطة كده والظهر. ادي اول قطعتين عملناهم. بعد كده كده بنشبك 6 وحدات مع بعض كده اهو، شريط طويل كده 6 وحدات. سبت اخر واحدة بس كده هنقفلها مع بعض.
كل اللي انا هعمله بجيب الخيط كده، باخد اول واحدة، اول غرزة حشو هنا من الغرزتين، اول غرزة حشو كده من الغرزتين، بدخل كده الابرة وهنا عندي غرزتين حشو، باخد الغرزة اللي قصادها كده وبدخل بالخيط، بقفل وبدخل في نفس المكان، يعني في الخيط كده وادخل في نفس المكان واعمل غرزة حشو، باخد الخيط طرف الخيط كده اشتغل عليه نفس المكان اللي انا قفلت منه كده، وبشتغل غرزة حشو، وكل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو، في الوحدة الأولى وفي الناحية اللي قصادها التانية اهو كده، وبشتغل غرز حشو عالية جدا. دي أول واحدة كده، بكمل بنفس الطريقة كده غرز حشو عادية جدا، وادي في الناحية اللي قصادها بركز منساش غرزة او اي حاجة، الغرز تطلع مظبوطة كده عشان الشغل يطلع مفروض ومظبوط. بس كده بكمل بنفس الطريقة، كل غرزة حشو بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو، وفي الناحية اللي قصادها بشتغل على الخيط البداية ده اللي انا شغال عليه كده. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. خلصت كده وصلت لاخر غرزة كده، ادي عند الزاوية، في الزاوية في 2 غرزة حشو، اول غرزة منهم ارتفاع اول غرزة حشو، وقصاد الناحية التانية بس كويس، وبعمل غرزة حشو وبقفل غرزة كده سلسلة عشان امكن الشغل بتاعي، وبقطع الخيط وكده يكون وصلنا. طبعا الخيط ده انا بخفيه تحت الغرز هنا كده، بنضفه كده 6 وحدات شابكين مع بعض. كل اللي انا هعمله هعمل هقلب الوحدات دي كده، وكمان هقلب الشغل ده يبقى الوش على الوش مربعين اللي انا عملتهم الوحدات دي كده كده. هجيب ال6 وحدات اللي انا مركباهم، وهمسك اول مربع او وش الشنطة من جنب وش او ظهرها، وهبتدي امشي بغرز حشو، كل غرزة حشو بتقابلني بمشي بغرزة حشو كده كده، بمشي بغرز حشو كده لغاية ما بخلص الوحدات كلها كده، بمشي بغرز حشو كده. ادي اول غرزتين او اول وحدتين كده قصادهم، اجيب الناحية التانية اللي هي كده، وبقفل كده 3 جوانب الشنطة، الجنبين والقاعدة. اخلص كده ونرجع نشوف مع بعض. هجيب كده هركن الجزء ده كده، هجيب المربع ده كده، ادي ظهر الشغل وده ظهر الشغل يعني الوش كده، وهبتدي ادخل هنا في غرزة الحشو في الزاوية، وهنا اهو الغرزة في الزاوية الناحية التانية كده. اتأكد بس مع اول غرزة هنا، بجيب الخيط وهبتدي اسحب الخيط، بس في مسافة، اسيب مسافة كده، هقفل وهدخل في نفس الفراغ وهعمل غرزة حشو، وكل فراغ بيقابلني قصاده بعمل الناحية التانية بعمل غرزة حشو كده، الفراغ الناحية التانية
بعمل غرزة حشو، بخلص كده بنفس الطريقة لغاية الآخر. غرزة حشو، نخلص ونرجع نشوف مع بعض. أنا هنا وصلت كده للتقاطع بتاع الخط ده كده مع الخط التاني الناحية التانية كده. هلاقي هنا غرزة كده فيها بشتغل غرزة حشو، الفراغ اللي هيقابلني هنا كده اهو، والفراغ اللي قصاده الناحية التانية اللي هو ده، بدخل وبعمل غرزة حشو. بس كده هيبقى كده شكله كده من جوه. بكمل لآخر السطر كده بغرز حشو كده، باجي الناحية دي كده وأقفل هنا كده غرز حشو، باجي الناحية دي كده ادي هنا 2 وهنا 2 كده، نخلص ونرجع نشوف. انا كده قفلت كمان الشنطة كده الجنب ده، وادي القاعدة وادي الجنب الناحية التانية. هعمل نفس الكلام مع الناحية التانية للشنطة، يعني ولنفرض ده وش الشنطة فهنا ظهر الشنطة. انا كده خلصت الجناب بتاعة الشنطة وادي القاعدة. هجيب الجزء التاني بقى وعلى الظهر كده، وهبتدي اقفل كده كده، هقفل الجزء ده كده، وادي القاعدة وادي الجنب الناحية التانية، ادي القاعدة ادي الجنب الناحية التانية كده. هقفل كده بنفس الطريقة لغاية ما اخلص. ادي الجنب وادي القاعدة وادي الجنب الناحية التانية، اخلص ونشوف مع بعض كده هبتدي ازاي. كل اللي انا هعمله هجيب الزاوية الناحية دي كده، بدخل في هنا عندي غرزتين حشو، باخد اول غرزة واخد اول غرزة من الناحية التانية وغرز الحشو اللي هي في الزاوية، ادي 1 ادي 2. والخيوط دي انا بشتغل عليها كده، بخبيها في الشغل انا وشغالة في تحت الغرز. في البداية كده بقفل في نفس المكان، بدخل واعمل غرزة حشو، وكل غرزة حشو بتقابلني وفي الناحية اللي قصادها بدخل واعمل غرزة حشو. وبمشي بنفس الطريقة كده غرز حشو، كل غرزة حشو بتقابلني بدخل في الغرزة في الناحية دي والغرزة اللي قصادها، وبقفل بغرز حشو لغاية الآخر. هخلص ونشوف مع بعض. كده أنا خلصت التشابك بتاع الوحدات كده. ده كده فتحت الشنطة، نعدلها كده خلاص. ده شكل الشنطة كده بعد ما خلصنا التشابك. ده كده شكلها. عايزة اقول لكم بس الوحدة
الواحدة طولها حوالي 11 سنتي. عشان البروز ده كده خلينا نقيسها من الضفر كده. هي حوالي 11 سنتي كده طول الواحدة. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنجيب الخيط ونبتدي نشتغل غرز حشو. نشتغل عدد من أو أدوار، كذا دور يعني هنشوف مثلا 4 أو 5 أدوار عشان نبتدي نعمل فتحات للحزام. وهنشوف الطول اللي احنا محتاجينه، الحجم ده مناسب. بعد ما اعمل 4 أو 5 أسطر هشوف بعد كده هنكمل أكتر من كده ولا لأ. هعمل ايه دلوقتي؟ هجيب الخيط وهبتدي أدخل في أي فراغ بعيد من الزاوية. هدخل هنا مثلا وهسحب الخيط وهبتدي أقفل. هعمل غرزة كده، هبتدي في نفس الفراغ هعمل غرزة حشو، وكل فراغ بيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو. بمشي على طرف الخيط كده بشتغل فوقه غرزة حشو. هيقابلني الغرزة هنا بدخل فيها غرزة حشو، ما بقفلش. هبتدي اعمل تناقص بقى في عند الزوايا. هيقابلني هنا فراغ بدخل فيه وهبتدي اعمل تناقص بس عند الزوايا. وبعد كده اي فراغ بيقابلني بشتغل فيه غرزة حشو عادية. هو بس في الزوايا بس بعمل التناقص. طبعا انا هبقى انضف الخيط ده كده، هشتغل فيه غرزة حشو لغاية ما بوصل للزاوية. هكمل كده لغاية ما بوصل للزاوية وارجع تاني نشوف. خلاص هنا انا كده وصلت عند الزاوية. ببتدي ادخل في الزاوية في الغرزة اللي قبل الزاوية عشان هبتدي اعمل تناقص وادخل في الغرزة اللي بعدها واسحب الخيط واطلع من التلاتة. وبعد كده او الثلاث حلقات اللي على الابرة اقصد يعني. وبعد كده بدخل في كل فوق كل غرزة بتقابلني بعمل غرزة حشو. وفي الزوايا زي ما احنا شفنا بنعمل تناقص عند اي زاوية بتقابلني. هخلص لغاية ما بدأت وهنشوف مع بعض. انا هنا كده خلاص بعمل في اخر غرزة كده في اخر غرزة. عندي هنا بداية الغرز اللي انا اشتغلتها. مش هقفل بمنزلقة على اي حاجة. هاجي عند اول غرزة حشو اشتغلتها كده وهبتدي اعمل فوقها غرزة حشو برضو. خلينا ندخل بمقاس ابر اصغر شوية. هاجي كده في اول غرزة حشو وبشتغل غرزة حشو برضو. خلاص هعلم بس بالماركر دي اول غرزة. يبقى انا هشتغل بنظام منزلق بنظام الحلزوني، يعني طريقة حلزوني. مش هقفل مش هرتفع السلسلة واجي اقفل عند السلسلة في نهاية السطر. لا، انا هبتدي اشتغل غرز حشو فوق بعض. هعمل كده 3 أو 4 اسطر تاني بنفس الطريقة. طبعا خلاص ما فيش عندي تناقصات ولا تزايدات. انا كل غرزة هتقابلني هبتدي اشتغل فيها غرزة حشو عادية جدا من غير اي تزايد ولا اي تناقص. وعند نهاية السطر هنا ببتدي اعمل غرزة حشو برضو، ما بقفلش بمنزلقة ولا اي حاجة. كده هشتغل غرز حشو حلزوني بس كده. كل غرزة كل غرزة بتقابلني ببتدي اشتغل غرز حشو. هعمل 3 أو 4 اسطر تاني وهرجع نشوف مع بعض. انا كده عملت 3 اسطر من غرزة الحشو. ده غير السطر الاول اللي احنا عملنا فيه التناقص. يعني اجمالي عدد الغرز كده على بعض 4 اسطر. في طريقة هبتدي اعملها. البطانة ليها كذا طريقة. خلينا نشوف الطريقة دي كده. انا كده عملت البطانة هدخلها جوه
كده هنا الطرف الناحية التانية كده كده البطانة. هبتدي اعمل ايه، هجيب كده، المفروض ان انا كده هبتدي في السطر رقم 5 مجمل كل الاسطر. دي طبعا غرزة البداية اللي انا معلماها كده ايه، اللي انا هقف عندها في نهاية الغرز. عشان اعمل البطانة في طريقة كده حابة اعملها نفذها، ان انا خلينا نتني دي كده بس الجزء ده كده. في طبعا ان انا اخيطها الخياطة العادية اللي هو بالابرة كده، وببتدي اخيطها كده بعد ما بخلص. لسه انا هعمل اسطر تاني. في ان انا اعملها بالابرة مع الخيط مع غرزة الحشو. طب مع غرزة الحشو اللي انا هعملها الابرة دي مش هتدخل هنا. فهعمل ايه، هجيب الابرة استانلس واحاول ارفع في الخيط بحيث يبقى يعني بالتقريب نفس المقاس. طيب هشتغل غرز حشو فوق البطانة بحيث هركب معايا البطانة بالمرة. وهنا كده خليني اشوف بس النص. دي غرزة البداية. ونجيب دبوس عادي كده نجيب دبوس عادي اركبه في بداية البطانة كده تقريبا النص. هنا هركب النص ده كده دبوس واديله ايه تانية للطرف. كده انا قفلت كده طرف الشغل. هجيب الابرة هشتغل غرز حشو وبالمرة معايا هخيط البطانة. تعالوا نشوف ازاي الفكرة. كده ادي البطانة معايا. هبتدي كده هبتدي ادخل هنا كده. هبتدي كده ايه، ادخل بالابرة هنا كده. انا كده هدخل كأني عاملة غرزة حشو كده. كده هعمل غرزة حشو هدخل في البطانة كده. طبعا البطانة ستان سميك شوية، فانا هعمل ايه، اجيب الابرة كده في المكان اللي انا المفروض ادخل فيه بحيث اوسع مكان للابرة تدخل. شايفين يعني هيفتح لي طريق كده ان انا ادخل الابرة. طبعا ممكن لو البطانة قطن او كده او قماش خفيف فممكن تبقى الموضوع اسهل شوية، بس انا هدخل مكان الابرة بالظبط كده. مظبطتش معايا ثواني. اجيب الابرة وبحط الابرة كده، والمكان بتاع الابرة اللي انا طلعت منه بالابرة ده بدخل فيه كده، وباخد الخيط وبطلع كده وبشتغل غرزة حشو. مش حابة اعمل فتحات ان انا السع بحاجة حامية او كده بحيث تفتح لي، لا اخليها ضيقة كده وادي بالابرة وبدخل غرزة الحشو. بكمل لغاية ما بخلص البطانة لاخر السطر. بص كده ده الشكل اللي من جوه بيبقى ازاي متقفلة كده كده. وادي غرز الحشو شغالة عادية جدا، وهبني فوقها كمان عدد من الاسطر تاني بغرز الحشو.
هخلص البطانة بالشكل ده وهنشوف الشكل النهائي ازاي. بصوا كده انا عملت جزء كبير من البطانة كده من جوه، شكلها ده شكلها من بره كده. بصوا كده بدأت اعمل ايه، بجيب الخيط كده، الغرزة اللي عليها الدور هي الغرزة دي. بعمل ايه، بجيب الابرة وادي البطانة كده، بجيب الابرة، ابرة التنظيف او ابرة كبيرة كده، بدخل في الغرزة كده والبطانة كده. ده زي ما قلت عشان البطانة الستان ناشفة شوية معايا، عشان ايه، تدي قوام للشنطة. لكن ممكن لو البطانة قطن او حاجة خفيفة كده مش تبقى بالصعوبة دي. بحاول اوسع كده المكان واجيب الابرة كده وبدخل في المكان اللي انا دخلت فيه بالابرة كده. وبالابرة دي كده ببتدي ادخل الابرة الستانلس عريضة كده، بتتخن كده كل ما ننزل لتحت كده، بصوا. فببتدي ادخل كده اوسع في المكان، شايفين بالحتة دي كده، بحيث اطلع بالخيط من غير ما القماش ينسل معايا او اي حاجة او اي فتلة تيجي من القماش. بصوا كده بوسع كده، بطلع بالراحة جدا وبسهولة كده، وبعمل غرزة الحشو بس كده. يعني دي الفكرة، بكل سهولة بدخل في الغرزة اللي عليها الدور، بدخل في القماش، خلينا اوسع دي كده، وبدخل في القماش او البطانة كده. بحاول اوسع براس الابرة كده المكان، بحيث ادخل بابرة الكروشيه بسهولة. بدخل كده بالابرة سهلة كده جدا، وببتدي اوسع شوية، بسحب الخيط وبطلع من الحلقة كده. بكمل كده بكل سهولة لاخر البطانة كده، خلصها كلها. وده الجزء اللي انا خلصته، ونشوف مع بعض. انا كده خلصت تركيب البطانة كده، وصلت لاخر غرزة. دي اخر غرزة كده. بسحب الخيط ابتدي اشتغل اخر غرزة حشو. خلاص كده وارجع للابرة بتاعتنا كده، وهبتدي اعمل سطر من غرز الحشو فوق كل الغرز دي كده، زي ما احنا شايفين اهو، تقفيل مع البطانة اهو. ابتدي كده اشيل الماركر وهعمل غرزة حشو. احط الماركر كده في اول غرزة، اعمل سطر من غرز الحشو العادية اهو، فوق كل غرزة اشتغل غرزة حشو. هشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو عادية، هكمل باقي السطر غرز حشو لغاية ما بوصل لحد الماركر.
يعني بسهولة، يعني بعد ما انا بركب البطانة بنعمل عادي غرزة حشو، مفيش مشكلة. بس كده هخلص لاخر السطر غرز حشو لغاية ما بوصل عند الماركر هنا، وارجع نشوف مع بعض. باجي هنا كده بعمل، انا طبعا وصلت لنهاية السطر، بس هقفل هنا عند الماركر او مش هقفل، يعني هعمل غرزة حشو عشان ابتدي في السطر الجديد. بس قبل ما ابتدي في السطر الجديد محتاجة اعمل فتحات عشان هي دي اللي هدخل فيها ايد الشنطة. انا عملت كده 6 مسافة، ادي اول فتحة انا هسيبها، وادي الفتحة التانية من ورا برضو نفس الكلام كده، قصادها الناحية التانية بعلم بالماركر كده، باجي الناحية التانية كده بعلم بالماركر. يعني تقريبا يعني هما تقريبا انا سايبة كده 9 غرز قد بعض كده. خلينا نعدهم. تمام. والناحية التانية هنا كده بعمل نفس الكلام، أعدي هنا الناحية التانية، ببتدي أعد. طيب خلينا نقدمها هنا. حوالي 9 غرز يعني كده أنا علمتهم كده من ورا ومن قدام. تمام كده. أنا كده علمت الأماكن الفراغات اللي أنا هقفل فيها أو هسيبها لإيد الشنطة. ده الماركر بتاع غرزة البداية أو نهاية السطر. أنا هقفل كده بغرزة حشو عشان هبتدي السطر الجديد. هنا كده هبتدي أعمل غرزة حشو وأعلم بداية السطر، ابتدي أشتغل غرز حشو لغاية ما بوصل للعلامة. هشتغل هنا غرزة حشو وبعدين هقولك هنعمل ايه. غرزة حشو، بشوف عدد السلاسل هنا كده 1 2 3 4 5 6 7، وهقفل في الغرزة، أو خلينا نسيب دي كده 1 2 3 4 5 6 7 8، ودي رقم 9. هبتدي أشتغل 8 سلاسل، أو خلينا نشتغل 9. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. أنا كده علمتهم في الغرزة اللي بعد الماركر كده، وهقفل بغرزة حشو واشتغل غرز حشو لغاية ما بوصل للماركر. انا هنا كده وصلت للفراغ التاني اللي انا هعمله، وصلت عند الماركر هنا 9 غرز، دول هشتغل في 9 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5
6 7 8 9. باجي هنا بعد الماركر وبقفل بغرزة حشو وبكمل غرز حشو لغاية ما بوصل للعلامات التانية، وبكرر نفس اللي انا عملته هنا، ان انا بعمل 9 غرز وبقفل في الغرزة رقم 10 بغرزة حشو وبشتغل غرز حشو. ادي اول فتحة كده، وادي تاني فتحة اهو. شيل طبعا العلامات دي وهشتغل نفس الكلام في هنا. هعمل 9 غرز وبقفل في الغرزة رقم 10، 9 سلاسل اقصد، وبقفل في الغرزة رقم 10 بغرزة حشو وبشتغل غرز حشو عادية لغاية ما بوصل للماركر اللي هو ده بداية السطر. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا كده وصلت لنهاية السطر. بشيل الماركر كده بس وببتدي في السطر الجديد. اشتغل غرز حشو لغاية ما بوصل للفتحات اللي انا سبتها. وهنا وصلت للفتحات ببتدي اشتغل 9 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8. ادي 9 غرز حشو. باجي هنا وبقفل بغرزة حشو وبشتغل بكمل بغرز حشو عادية لغاية ما بوصل للفراغ التاني، وبكرر نفس الخطوات عند كل فراغ. فوق كل السلاسل دي بشتغل 9 غرز حشو وبكمل بالباقي غرز حشو لغاية ما بوصل للماركر. هنا هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا كده وصلت لنهاية السطر. ده كان شكل الفتحات بعد ما خلصتها. هدخل هنا مكان الماركر واعمل غرزة حشو. ابتدي اشتغل غرز حشو السطر كله. باجي هنا عند الفتحات بشتغل غرز حشو فوق كل غرزة. بشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو وبكمل لغاية نهاية السطر. بس كده بكمل كلها بغرز حشو لغاية ما بوصل هنا. وكمان هعمل سطرين 3 أو 4 على حسب ما اشوف المساحة. يعني هعمل ممكن سطرين او 3 غير اللي انا بشتغل فيه ده من غرز الحشو وارجع نشوف الشكل النهائي. انا كده اشتغلت 3 اسطر غير السطر اللي انا كنت شغالة فيه، ارتفاع 3 اسطر كمان. باجي هنا عند اخر غرزة خلاص هنهي الشغل. بشتغل في اخر غرزة بمنزلقة وبمشي كمان غرزة تاني كده منزلقة، بمشي 3 غرز كده منزلقة وبلف الخيط وخلاص هقطع كده. بنهي كده الشغل بتاعي. هنضف الخيط ده طبعا. ده كان كده شكلها. بوريلكم مقاس الشنطة. ده شكلها بعد ما خلصنا خلاص. طبعا الخيط ده انا هدخله انضفه جوه.
نوريكم المقاس بتاع الشنطة كده تقريبا، يعني العرض حوالي عرض الشنطة حوالي قلنا كده من 33 سنتي تقريبا. العرض 33. طول الشنطة كده طول الشنطة يعني تقريبا كده 31 سنتي. طول الشنطة كده تقريبا 31 سنتي. نبتدي كده نعمل الحزام بتاع الشنطة عشان نبتدي ندخله هنا كده في الفتحات دي، ال4 فتحات بتاعتنا. ودي البطانة شكلها من جوه. طبعا انا عاملة جيب من جوه اهو، للموبايل او اي حاجة. بس كده هنبتدي نعمل في الحزام بتاع الشنطة. ابتدي اشتغل ايد الشنطة. هعمل عدد من السلاسل بطول قد دراع او ايد الشنطة، بحيث مثلا تدخل في الفتحات دي كده. وهبتدي نعمل الطول المناسب. نعمل عدد من السلاسل 7. اشتغل سلاسل عادية وخلص. انا كده عملت سلسلة بطول حوالي 140 سنتي. طبعا تقدري تكبري او تصغري براحتك. هقولكوا بس على الفكرة. تقريبا كده تقريبا يعني 140 سنتي، 140 سنتي تقريبا. هعمل ايه؟ هجيب السلسلة كده. طبعا لازم اخليها كلها مثلا على ناحية اتجاه واحد كده، بحيث السلسلة ما تلفش مني. وببتدي ادخلها هنا كده. طبعا بعد ما ظبطت قلنا الاتجاه ما يلفش مني كده. خلاص كده تبقى كده، يعني دي الفكرة بتاعتها كده. اللي انا بعمله ايه؟ بعمل ايه؟ اقول لكم بس فكرة ايد الشنطة كده اهي كده. بقفل بمنزلقة في بداية السطر ده كده. هقفل بمنزلقة وهبتدي اشتغل غرز حشو بطريقة حلزوني لغاية ما بوصل لعدد ادوار او سمك الدراع اللي انا محتاجاه. هقفل كده بس ما اتاكد طبعا ان كل السلسلة على ناحية الاتجاه واحد، السلسلة مش لفة. وبقفل بمنزلقة كده. بقفل بمنزلقة وابتدي اشتغل غرز حشو. بعلم طبعا اول غرزة انا اشتغلتها، وابتدي اشتغل غرز حشو بطريقة حلزوني لغاية اخر السطر. لما بوصل للماركر هنا بشتغل كل الشريط ده عليه غرز حشو. وبرجع لما بوصل هنا بشتغل كمان هنا غرزة حشو. وابتدي ارتفع غرز حشو بطريقة حلزوني زي ما احنا عملنا هنا لغاية ما بوصل للعرض او السمك بتاع الدراع اللي احنا محتاجينه. انا كده اشتغلت 6 اسطر من غرز الحشو. طبعا تقدري تتحكمي في سمك الدراع او عرضه زي ما تحبي، يعني ممكن تزودي او تنقصي زي ما تحبي. انا كده وصلت لغرزة البداية. بعمل منزلقة، بقفل بمنزلقة، بشتغل غرزة كمان منزلقة، واعمل عقدة كده. بظبط الشغل بتاعي وبقطع الخيط كده. وخلاص كده انا خلصت. طبعا ده بإبرة التنظيف كده. وخلاص كده هنبقى نخبي الخيط ده.
انا كده زودت سطر الناحية التانية بحيث تبقى القفلتين زي بعض كده، فبقى اجمالي عدد الاسطر 7 اسطر. وده كده الشكل النهائي للشنطة. طبعا هي تتلبس كده بالطريقة دي كده زي كروس لو حابين نطول الدراع كده، وممكن كده برضو نشدها كده. ومنها ان هي برضو بتبقى تعتبر زي قفل للشنطة، مش محتاجين سوستة ولا اي حاجة اهو. بس كده، اتمنى الفكرة تكون عجبتكم، ومستنية ارائكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.